السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم عندنا الدرس الاول ديال الكومونيكاسيون التواصل. عندنا الحلقه السابعه من الحلقه ديال تعلم اللغه الفرنسيه، ولكن الجزء الاول ديالها اللي غنشوفوا فيه تيمو لا بريت تا فواتير، وغادي نشوفوا نشرحوها ونترجموها ونعطيوها حقها باش ان شاء الله في الجزء الثاني نخدموا على الاستماع ديالها باش ما يبقاش عندكم مشكل فيها. هذا هو النص ديالنا هذا هو النص ديالنا اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في الحلقه هذه. وغادي نشوفو عندي واحد جوج شخصيات اللي هي لوسي و اوبير. هنا غونكونطخون اوبير دون لا رue. ها بدينا بغونكونطخو اللي هو فعل ديال يلاقي، غونكونطخي غونكونطخ فعل يلاقي. اوبير دون لا رue يعني ملي كتلقى هاد الكلمات هادو مسطر عليهم يعني راه كاينين في هاد القائمة ديال الأفعال ديال القائمة ديال الكلمات اللي مشروحين هنايا. قلنا التقى لقاء إيبيغ هاد لوسي كتلاقى أو لقاء لوسي مع إيبيغ في الشارع دون لا غي في الشارع. كتقولي إيه إيبيغ سالو. وا إيبيغ لاباس. وا إيبيغ لاباس عليك. هو كيقول تيدير الجواب إيبيغ كيجاوب يقولها سالو لوسي. سالو لوسي معجبة. معجب يعني هادي مال هادي باينة كتلقى معاه في كواليس مال هادي. Salut Lucie, comment vas-tu? Comment vas-tu? سؤال comment vas-tu? comment vas-tu? لوسي كتجاوب تقولي جو في بيان. رد معايا البال هنا comment vas-tu الجواب ديال comment vas-tu هو جو في بيان ماشي جو سوي بيان. هنا كاين فا هنا في. هنا غنجاوب جو في بيان هنا كاين فيها الالي. غتقولي ميرسي جو في بيان ميرسي مي جي ان بروبليم مي جي ان بروبليم. هنايا عندي هادو اللي دورت عليهم كاملين نفس الفعل. عندي فعل افواغ مصرف في البريزو كنا شفناه في الحصة اللي فاتت، هو فعل الملكية. وي جي ان بروبليم ولكن لكن عندي واحد المشكل. جو في جو في ديني شي ارثur جو في ديني شي ارثur جو في. ها هاد في ها هي مدورة هنايا اللي كاملين فعل الي ذهب تصرف في البريزو. هاهي جو في مصرف في بريزو الي في بريزو مع فو. عندي افيدي قلنا واحد الملحوظة افيدي. عندي ارثur شي ارثur هاد الأ ولا هاد الاس ولا هادي هنايا واحد الحاجة. عندي في الأول ديال الجملة ديما كنبدا بماجيسكيل. أول حرف في الجملة كنبدا بماجيسكيل يعني هنايا سالات الجملة الثانية كيسولك كيف حالك هي بدات بماجيسكيل. هنا فلوت يعني سالينا الأولى وبدينا في الثانية تعجبنا في الأولى وبدينا في الثانية. هنا عندي أسماء العالم كنا قلناهم في الحلقة ديال السوجي على ما أعتقد. قلنا أسماء العالم أسماء الشركات أسماء الشخصية كلهم كنديرو لهم باش نميزوهم باش نعرفو هادي راه سميت عالم ماشي نبقى نترجم عليها نبقى نقلب عليها نترجمها. لا ما غترجمش هادي راه سميت شي مطعم ولا شي حاجة. كملوا أسيدي. ها قلنا اي ما فواتير نو ديمار بلو. اي ما فواتير نو ديمار بلو يعني وسيارتي. هنا هادي لا هادي ما راه فاعل من أدوات الملكية. أدوات الملكية وغنشوفوهم كون كان عندي مذكر هنا غتكون عندي مون فواتير ولكن فواتير مؤنث. داكشي علاش درنا ما فواتير. اي ما فواتير نو ديمار بلو يعني وسيارتي عندي الفعل ديال ديماغي ها هو هنايا وهنايا. لو ديماغ بلي يعني ديماغي كتعني بدأ الشيء، ولكن هنا كتعني سيارتي لم تعد تعمل بعد الآن يعني لم تعد تعمل بعد. وقال فلوت يعني يا للخسارة. مشكيل عندك هادي مشكيل هادي. تي سيغ كاين لو ديماغ بلي سولة قال ليها تي سيغ تي سيغ كاين لو ديماغ بلي يعني هنايا عندي واحد الفعل اللي هي الاتر. اتر مصرف في البريزون ها هو جو سوي. ها هو سي هنا علاش درنا سي عندي سو اي يعني إذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق كنا شرحنا هادي في الدرس اللي فات. وعندي ها هي هنايا وعندي جو نو سوي با في النفي اش قلنا كنفي. ها هو هنايا نفيت
نفيت الفعل هنا عادي، النفي عادي نفيت الفعل. ولكن هنا عندي الفعل، عندي الأفعال ماشي أوكسيليير، فهمت حيت كنهضر على البريزون. هاك كونيني ما غبلي. هي اش قالت لي ابسولومون سيغ، ابسولومون سيغ يعني متأكدة تماما، يعني ماشي غير متأكدة، راه مجربش بحال هاديك اللعيبة، هي ما تحاول. دي سيدي جو سوي ارشي ديسي، جو سوي ها هي جو سوي اللي هو الفعل اتر، ارشي ديسي يعني بحال قالت لي انا اشعر بخيبة امل، خيبة أمل دو الانتماء، يعني ملي كنقول خيبة أمل لاش، لا هاد السيارة هادي، سيت هذه السيارة. هاكا قالت لي سيدي بحال كنهضرو دابا حنا وتخيل معايا فيغور توا كون سي موا، كون سي موا، تخيل معايا، تخيل انت في ظرف مثلا ديال 6 شهور، في ظرف ديال 6 شهور جي يو دي بان، دي بان. متعجبة، هي متعجبة. قالت لي فيغير توا كون سي موا جي يو دي بان، يعني عندي هنايا يو راه فعل اتر، جي يو دي بان يعني عندي 10 ديال الأعطال في الظرف ديال 6 شهور. وتخيل نتايا، أو 10 الأعطال في ظرف ديال 6 شهور. هو تا هو كتغار منه. واش قال لها؟ بلو دون باغ موا. واو واو واو، بلو دون باغ موا. بحال قلتي سؤال تاعي سولها، ماشي بحال قلتي انا سولها ولكن سؤال، بحال قلتي سؤال استغرابي، او كتستغرب او اكثر من عطل عندك في الشهر. هو كيهضر على بالنسبة لعشرة الأخطاء، 10 الأغلاط، 10 الأعطال عفوا، 10 الأعطال في 6 شهور. وحسب 10 الأعطال في 6 شهور قال لها ويلي انت عندك كتر من عطل في الشهر، با بوسيبل، ميمكنش. وقال لها أمزح، جو ريغول. جو ريغول هي فعل ديال ريغولي او ار ديال المجموعة الأولى، واللي بمعناه يمزح. أنا قال لها أمزح، أنا أمزح. مي سي قلنا سي هي سو، و اي هي كنديرو إلا التقى الساكنة نحذف ما سبق. دير بوغ اون فواتور سي نوف. ها هنا سيدي قال لها مي ولكن يصعب هادشي، صعيب على طوموبيل. هنا سي بحال قلتي المجاز، يعني بحال قال لها اعتبروها جديدة، يعني طوموبيل باقا نقية على هاد الحساب هذا، ماشي شي طوموبيل مخرخش. نزيدو اسيدي لوسي قالت لي هنايا وهي غضبانة، ملي كيكون عندنا بين قوسين بحال هنا وهنا، ملي يكون عندنا بين قوسين يعني عندي حدث هنا، عندي واحد التغيير، فهمتي. هنا وهي غضبانة قالت لي با ويه، يعني ديك القضية هادشي اللي كيطلع، هادشي اللي طلع. جون بو بلي، جو نو بو بلي، جو نو بو بلي يعني هنايا بالزربة راه غتجيك جو نو بو بلي، جو نو بو بلي يعني بحال نو بو بلي هنايا كما قلنا التقى ساكنة الفحل ما سبق. شبقى عندي ان او اون، هاد اون هادي راه ضمير، نرجعو ليه من بعد حتى هذا غنشوفو ان شاء الله. المهم راه ضمير. بو بلي، بو هو بوفوار، يستطيع، مصرف فاش في البريزون. قلنا بوفوار مصرف في البريزون، مزيان اسيدي. انتقلوا لأوبير. أوبير كيضحك عليها، مستهزئ بها، شاد بستون قال لها تي بيان، تي تو بيان، تي هاد يا، هاد الأ إس هنايا راه راجعة للفعل ديال أفواغ. ها ميديكاربورون، ميديكاربورون هي تشيا بيان ميديكاربورون، تشيا بيان ميديكاربورون هي راه مشروكة، راه كتقرا مشروكة، يعني واش حطيتي وضع مي هنايا، مي هنا كاين بها متر، هي وضع فعل ديال وضع. واش حطيتي، واش درتي الوقود سيت فوا، مزيان. واش حطيتي الوقود مزيان جيدا هذه المرة، واش حطيتي الوقود جيدا بها هذه المرة، يعني كلتا ضربناها مع الليسانس ولا مع المازوت. لوسي قالت لي وي
Vas-y, oui, vas-y, غير si tu veux. Oui, vas-y, غير si tu veux. سيدي. يلا ضحك مع راسك. غي هي يغير. ضحك. فعل ديال غير هي ضحك. هي ضحك. كيضحك عليه. كيضحك عليه هذاك كيضحك مع راسك. ضحك أسيدي قشب عليا مع راسك. أو فو هي يشاء أو يريد. فولوار جاية من الفعل فولوار مصرف في البريزون. ضحك عليا مع راسك. Mais je ne suis pas, c'est stupide. Mais je ne suis pas. هنا suis هي الفعل être تصرف présent. Oui قالت لي oui oui vas-y ris si tu veux. Mais je ne suis pas si stupide. يعني هنا أنا ماشي بهذا الغباء. ضحك مع راسك. ولكن أنا ماشي أنا لا أكون أنا لا أكون بهذا الغباء. بهذا الغباء. قالت لي ماشي كاع مقلخلة الدرجة كاع. الجهاز قالت لي ماشي كاع أنا هي ضحك مع راسك. ولكن أنا ماشي كاع مقلخلة الدرجة. يا سيدي قالت لي épuisé tant pis si tu refuses. ها هنا سيدي. آه هنا قالت لي يا سيدي بحال قالت لي ديك اللعيبة ديال بحال كتلمح لي ديك اللعيبة ديال و دابا واش غتعطيني ولا لا. ديك اللعيبة ديال كتلمح لي واش غتعطيني ولا لا. قلت لي لا. انا قالت لي اذا سيدي غتكون مشكلة. غتكون عندي واحد المشكل الا بغيتيش. ريفيز هي يأبى او يرفض. يعني الا رفضتي غتكون عندي واحد المشكل انا. فهمتي. غيكون واحد اللعيبة طومبي هي سيء للغاية. انا لا انا قزوجية بحال هاديك القضية. قالت لي واه اوف مشكل اوف. الا مشيتي تا طومبي سيتي ريفيز يعني الا مشيتي تا رفضتي راه غتكون ما يكون هادشي خايب بزاف. مي زعما انت وجهك. مي لا لكن زعما هاد النقاط كاع دايره انت وجهك. قال لها هو قال لها نوزي فواسي نحن نوجد هنا. هاد اقرا هادي راه فعل بحد ذاته حتى هي. ولكن هنا نحن نكون هنا. نحن نوجد هنا. ميساج روسي. قال لها راه الميساج ديالك وصل. رسالتك وصلات لوسي. هنا لوسي قالت لي الوغ سي وي. فرحانه الوغ سي وي. كتقول لي ديك السؤال ديال الفرحه ديال ديك اللعيبه ديال نقص الاحداث. هي قال لها ودلله. الوغ سي وي. الوغ سي وي. الي نو في با لو غويست. يعني قالت لي الي يعني الي هنا ماشي هي الذهب. لا هنا الي هيا. ديك القضيه ديال هيا يلا بحال كنقولوا حنا يلا يلا. يلا ما تكونش لوغويست. ما تكونش فهمتي. ما تكونش اناني. ne fais pas l'égoïste. Tu me la prêtes ta voiture. Tu me la prêtes يعني tu me la prêtes اش كنعني بها. تي مو هل انت هاد تي مو انت هنا كاين. هنا غادي ندوزو للضغط ان شاء الله ديال ضمائر المفعول. ولكن تنشوفوا المفعول بعد عاد نشوفوا الضمائر ديالو. قالت لي انت تقرضنيها سيارتك. يعني هي السيارة نيت. هاد لا راه كتعني السيارة نيت. عوضنا السيارة بلا. المهم ما علينا. هاد الدرس هذا خليه بوحدو ان شاء الله. غادي نوصلوا ليه وغنفكركم به ان شاء الله. حتى لهنا ان شاء الله غادي نشوفوا. كنا عفوا نسينا واحد الحاجة. هي فيغ الفعل فيغ. هي هاد الفعل ديال فيغ كياخد بزاف الاشكال. يقدر يكون يصنع يفعل. يقدر يجي اصلا الفعل منقذ. كيتسمى حتى الفعل المنقذ كيجي بلاصتو بزاف الافعال الاخرين فيما تحصل لصق ليه الفعل. وعندي بخيت راه هو يقرض. تا هو بخيت يقرض. ها هو الفعل ديالو يقرض بخيتي. هنا راه خصها تكون بخيت. حتى لهنا سيدي ندوزو النص كامل مترجم. ها هو النص كامل مشروح. نخليه ليكم واحد شويه تتعاودوا على خاطركم. ولا وقف ولا باش ما نخليوش الفيديو يكون طويل. وقف الفيديو وشوف فيه مزيان. قرا على خاطرك. وحتى لهنا اسيدي نتلاقاو في الدرس الجاي اللي هو تتم لهذا الدرس ان شاء الله. واللي غتكون فيه لا ريبيتيسيون. غيكون فيه نعاودو فيه هذا النص هذا
ونعاودو في هاد النص هذا مزيان، ولكن غنعاودوه بطريقة أخرى. غنخلي لكم تسمعوا واحد المرة، والحصة الجاية إن شاء الله غادي يكون ديال ليكم ديال السمع يعني غادي تبقاو غير تسمعوا ليه إن شاء الله. غنخلي لكم دابا تسمعوا واحد المرة، والحصة الجاية إن شاء الله غيبقى يعاود تعاود إن شاء الله تحفظوه مزيان، تخلي في ودنك تحفظوه مزيان. وتا لهنا نتلاقاو في الجزء الثاني ديال الدرس، وإلى اللقاء. Leçon 1. Tu me la prêtes, ta voiture? Village du sud de la France, dans la rue. Hé Hubert, salut! Salut, Lucie! Comment vas-tu? Je vais bien, merci. Mais j'ai un problème. Je vais dîner chez Arthur et ma voiture ne démarre plus. Oh, flûte! Tu es sûre qu'elle ne démarre plus? Absolument sûr. Je suis archi déçue de cette voiture. Figure-toi qu'en 6 mois, j'ai eu 10 pannes. Plus d'une par mois? Pas possible. Je rigole, mais c'est dur pour une voiture si neuve. Bah oui, je n'en peux plus. Tu as bien mis du carburant cette fois-ci. Oui, vas-y, ris si tu veux, mais je ne suis pas si stupide. Ah, et puis zut, tant pis si tu refuses, mais... Ah, nous y voici. Message reçu. Alors c'est oui? Allez, ne fais pas l'égoïste. Tu me la prêtes, ta voiture ?